بعد شمس البحر لازم تبعدي عن المنتجات اللي هقول لك عليها لمده 48 ساعه. ممنوع تماما ان انت تستخدمي اي منتج فيه مواد تفتيح، سواء بقى كان كريم او سيرم انت بتستخدميه، لان عاده الكريمات دي هيكون فيها احماض فواكه، واحماض الفواكه ما ينفعش تماما بعد شمس البحر. كذلك لو انت كنت بتحطي سيرم الريتينول عشان يديكي نضاره ويعالج علامات تقدم السن، فانت برده محتاجه انك توقفيه. واي منتجات قويه على البشره بتعمل لك تقشير او حتى غسول، يفضل ان انت توقفيها في الفتره دي، لان عاده البشره في الوقت ده هتكون حساسه شويه. هتبدلي كل المنتجات دي بقى بمرطبات قويه وترمم حاجز البشره. قولي لي في الكومنتس بتستخدمي ايه من دول وهتوقفيه فورا.